مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ انا جاي النهارده اتكلم عن الفرق بين دمغه الفضه ودمغه الذهب، او زي ما انتم بتقولوا ختم الفضه وختم الذهب. اعملوا سبسكرايب ويلا بينا نشوف. اول حاجه نمسك دمغه الذهب، او زي ما انتم بتقولوا ختم الذهب. بنشوف لما اي حاجه ذهب نجيبها بتبقى مدموغه، مكتوبه 18 او 21 او 14، زي بالشكل اللي انتم شايفينه ده. تمام. طيب ايه معنى الكلام ده كله؟ انا شرحت الكلام ده قبل كده، قلت 18 ده مش عيار، 18 ده ايراد، 18 ده اللي هو 750، وال21 ده اللي هو 875، وال14 ده اللي هو 583. تمام. وطبعا ال24 ده اللي هو 999. دي العيارات. طيب الدمغه بتيجي ازاي بقى على الحاجات؟ الدمغه بتيجي زي الشكل الاولاني ده، اللي هو بيبقى مكتوب 14 او 18 محفور حرف مربعه، مكتوب 18 او 14 او 21، زي الاشكال اللي هي ظاهره لكم قدامكم دي. ده لما بتبقى دموغه الدمغه دي، معنى كده ان الحاجات ده او الشغل ده عامه كله شغل مصري، مصنوع في مصر. الدمغه دي دمغه مصريه، يعني الشغل ده مصنوع هنا في مصر. يعني لو اي حد قال لك ان الشغل ده شغل مستورد، قول له لا، الشغل ده دي دمغه مصريه، والشغل ده مدموغ في مصر هنا عندنا، يبقى معمول عندنا هنا، مصنوع عندنا هنا في مصر. طيب في دمغه ثانيه بتبقى موجوده في الذهب برضو، اللي هي زي ايه؟ اللي هي زي 750، زي اللي انتم شايفينها دي، او 875. فهي الدمغات دي بتبقى دمغات مستورده من بره. هم عندهم هناك مش بيحسبوها بالايراد، لا هم يحسبوها بالعيارات عادي خالص، اللي هو 750، 875. السبائك بنشوف عليها 999 ثلاث ساعات، يعني ما بنشوفش عليها 24، بنشوف عليها 999 السبائك اللي جايه من بره، زي اللي معروضه قدامكم دي. فعشان كده لازم نعرف ان دمغه الذهب بتبقى يا اما 18 او 21 او 14 او 22 احيانا. الذهب بيبقى شغل ده مصري كله، يا اما اللي هو مصنوع عندنا هنا، يا اما بتبقى 750، 875، 583. الكلام ده كله اللي هو جاي من بره، الشغل ده بنستورده من بره. تمام. طيب دي دمغه الذهب اول حاجه. طب نروح لدمغه الفضه. دمغه الفضه دي عامله ازاي؟ دمغه الفضه دي في منها 925 وال 800. طيب ال 800 اللي هي زي ايه، وال 925 اللي هي زي ايه؟ ال 925 دي موجود منها غير حفر محفوره، تكون مربعه كده، محفوره حفر مربع. ده الشغل ده يعني شغل مصري، زي اللي معروض قدامكم ده. وفي الدمغه اللي هي 800 اللي بتبقى في ميداليات، زي برضو اللي انا عارضها قدامكم دي 800. ده برضو الشغل ده محفور، الشغل ده حفر مربع كده، شغل مصري كله. تمام. طب والشغل المستورد يعني بيبقى ايه؟ اول حاجه هقول لكم ان الشغل المستورد مفيش منه عيار 800 اصلا. العيارات كلها 925 في الشغل المستورد بس، اللي هو الشغل الايطالي والتركي والتايلاندي، الشغل ده كله مدموج دمغه 925 بالليزر. الليزر اللي هو زي ما انتم شايفينه كده مكتوب 925، هي دي الدمغه بتاع الشغل المستورد. يعني معنى كده ان الفرق بين الدمغات المصريه والدمغات المستورده، ان دي بتبقى محفوره حفره مربعه كده، لكن دي بتبقى مكتوبه بالليزر. تمام. ويا رب اكون افدتكم وفهمتكم الفرق بين دمغه الفضه ودمغه الذهب، والشغل المصري والشغل المستورد، او الشغل اللي هو المحلي والشغل المستورد. لحد عنده اي سؤال يسيبه في كومنت وانا ان شاء الله هرد عليه. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، وشكرا.